ده الشغل بتاعه، يعني ده الماركتنج بتاعه. جميل. طيب هل هو بيتابع الدوري المصري؟ يعني مستر كلارك بيتابع الدوري المصري؟ Any game in Egyptian league? I've watched many games in Egyptian league. I've watched Egyptian national team. I'm very, very passionate about football. This is why when this opportunity to coach in Sudan was not a big problem for me, because I watch football all over the world. My passion is football. It's been something I enjoyed as a small boy from 6 years of age and became a professional at 16. So this is my life. طبعا اتفرجت على المباريات في الدوري المصري، اتفرجت على المنتخب المصري، ووجودي في المريخ ده ان انا عايز اجرب حاجه جديده، ومن وانا عندي 6 سنين ده على طول حلم حياتي ان انا العب كوره وادرب، ودلوقتي انا لعبت خلاص في نيوكاسل ودلوقتي انا بدرب. طيب رايه ايه في المنتخب المصري من خلال رؤيته في الفتره اللي فاتت، في المباريات اللي فاتت؟ For the last games. They have some exciting players. Obviously, being based in England, I know of many of the players that represent them. عنده المنتخب المصري عنده لعيبه واعدين جدا، عنده لعيبه بتلعب في الدوري الانجليزي انا اعرفهم. Obviously, the biggest of them all, Mo Salah. طبعا الاكبر فيهم الاكبر شهره محمد صلاح. Who we love watching in England. So we know your national team has a very strong squad and players. طبعا احنا بنحب نتفرج عليه كتير في انجلترا، وده طبعا بيعكس ان احنا المنتخب المصري عنده لعيبه بكواليتي عاليه. And many of those players come to England in the Premier League and are very successful. وفي لعيبه كتير مصريين راحوا الدوري الانجليزي وكانوا فعلا ناجحين هناك. يعني برضو من خلال رؤيته، يعني زي مين؟ احنا اللعيبه المصريين اللي كانوا متواجدين عديد، يعني كتير مش قليلين، يعني بنتكلم في الفتره الاخيره اخر 10 سنين مجموعه كبيره من اللاعبين كانوا موجودين في الدوري الانجليزي. يتذكر مين غير صلاح يعني؟ You remember who? Yeah, obviously in my playing days I play against Mido. لما كنت بلعب لعبت قدام ميدو. اوكي. Trezeguet. محمود تريزيجيه. El Mohammadi. احمد المحمدي. So many players. The Egyptian players, they have a fantastic mentality when they come to the Premier League. اللعيبه المصريين عندهم عقليه ممتازه جدا لما بيلعبوا في الانجليش بريمير ليج. And they are very popular at the clubs they play for. بيلعبوا طبعا بالانديه مشهوره جدا وبيعملوا يعني انجازات كويسه جدا. And what about Nene? You don't say his name, yeah. Yes, he's a good player also. Yeah, there's so many. Because the Egyptian players are so successful, sometimes you forget how many there is. علشان اللعيبه كتير جدا، فانا دلوقتي طبعا ممكن انسى اسم او اتنين، فانا بقول لك اللعيبه عندهم كواليتي عالي يقدروا يلعبوا في اقوى الانديه في الدوري الانجليزي. طيب خلينا اساله يمكن صلاح وتاثيره على الكره الانجليزيه وشعبيته الكبيره اللي موجوده في الوقت الحالي، هل هو غير الفكر الخاص باللاعبين الافارقه وبالاخص كمان اللاعبين المصريين زي ما هو كان بيتكلم من شويه؟ So what do you think? Like he's make a big difference with the Arab player and the African players? Mo Salah has been exceptional since he has been at Liverpool. محمد صلاح من ساعة ما راح ليفربول وهو لاعب استثنائي. His goal scoring ratio and his assist ratio is phenomenal. المعدل التهديفي ومعدل الاسيستات اللي بيعملها حاجة كويسة جدا. His work rate is very high for an attacking player. الشغل الهجومي بتاعه قوي جدا. I know many people associated with Liverpool Football Club, and Mo Salah is up there with some of the best players in the history of the football club. أنا عارف لعيبة لعبت وعارف لعيبة بتتابع ليفربول كويس. محمد صلاح عامل تاريخ إعجازي مع ليفربول. طيب من خلال التاريخ اللي بيتكلم عليه مستر كلارك، هل بتنصحه يعني عنده عده عروض في الوقت الحالي وكلام كتير على ان ريال مدريد يعني عايز صلاح، هل بتنصحه بايه؟ هل التواجد في ليفربول يبقى في ليفربول ولا تجربه اخرى في نادي كبير زي ريال مدريد؟ In Liverpool or try for another. I say to him, stay in the English Premier League and stay with Liverpool. أنا نصيحتي ليه اللي هو يستنى ويفضل في ليفربول. Because this football club has so much history of winning the big titles. عشان ده نادي تاريخي وعنده ألقاب كتير. And the supporters are so passionate and they love Mo Salah. والمشجعين بيحبوا النادي كتير جدا وبيعشقوا محمد صلاح. And he can create his own history at a very historical football club. وممكن يعمل تاريخ
تاريخ اسطوري مع ليفربول. طيب سؤالي، وهو يمكن بيتكلم على جماهير ليفربول في الوقت الحالي. الجماهير مش موجوده في الدوري الانجليزي، وان كان دلوقتي ابتدى تجهيز للموسم القادم بالنسبه لدخول الجماهير مره اخرى، طبعا ودي ظروف كورونا. لكن هل عدم وجود الجماهير اثر بالشكل كبير على اداء ليفربول وتراجعه في الموسم اللي احنا فيه في الوقت الحالي؟ There's no fans at Real Madrid or Barcelona either. So I think it was always going to be difficult for Liverpool to repeat what they achieved last season in the league. بيقول لك برشلونه ريال مدريد ما عندهمش برضو جمهور. المشكله دلوقتي في ليفربول مش هيقدروا يحققوا اللي اتحقق في الثلاث سنين اللي فاتوا. But they are still one of the strong favorites to win the Champions League. بس طبعا واحد من افضل الفرق والمرشحه للفوز بدوري ابطال اوروبا. And what Jurgen Klopp and this group of players have done, واللي عمله يورجن كلوب واللعيبه دول، لا يعني عملوا حاجه كويسه جدا. they've brought Liverpool Football Club back to the pinnacle of English and European football. حطوا ليفربول على المسار الصحيح تاني للبطولات العالميه والبطولات الانجليزيه. طيب خليني برضو يديني اسباب التراجع، يعني بعيد عن اي شيء بالنسبه لليفربول بعد الطفره الكبيره. هو كان بيتكلم الثلاث سنين اللي فاتوا كانوا هايلين. هل ممكن ليفربول يرجع مره اخرى للشكل اللي احنا كنا شايفينه في السنوات الماضيه؟ Get back to this performance, high performance. Yes, they have a great chance to get back to this performance. طبعا عندهم فرصه قويه جدا ان هم يرجعوا للمستوى العالي بتاعهم. But when you lose one of the best central defenders in the world, if not the best, in Van Dijk, لما تخسر واحد من افضل المدافعين واللي ممكن يكون هو فعلا افضل مدافع في العالم، فان دايك. this is going to prove to be a big problem because before they signed Van Dijk, this was a big problem for them also. دي عملت مشكله كبيره جدا ليورجن كلوب because عشان هو بيقدر يعني يبدا بيه من تحت، يعمل بيلد اب، وراجل في الكور الدفاعيه قوي جدا. They also have other important injuries in defensive areas. عنده اصابات كتير في الخط الدفاعي. And Liverpool's gegenpressing game, which is implied by Jurgen Klopp, وليفربول بيعتمد على الضغط العالي، دي طريقه يورجن كلوب. is very important that the defenders are doing their jobs fantastically well, especially the central defenders, because with Andy Robertson and Trent Alexander-Arnold, you have two exceptional attacking fullbacks. وطبعا الخطه دي بتتطلب من خط الوسط الدفاعي والفول باكس اللي هو بيلعب جناح يمين او جناح شمال يكون قوي جدا، وهو فعلا عندهم روبرتسون حد استثنائي يعني. So they need the security of this important player in Van Dijk at the back to allow them to do this, and means this then pushes onto the midfield and then onto the attackers so they can start the press high up the pitch. هم بيحاولوا دلوقتي من غير فان دايك يبداوا من الخط الدفاعي للخط الوسط للهجوم، بس لغايه ما يرجع فان دايك هيفرق معاهم كتير، وده اللي ممكن يرجع مستواهم تاني. But also in the English Premier League you have many other good teams to contend with. وطبعا في الدوري الانجليزي انت عارف ان الخصوم قويه جدا. And Manchester City, they were angry that they lost their title and they came back with renewed heart. مانشستر سيتي طبعا كانوا يعني غضبانين جدا على خساره اللقب السنه اللي فاتت وراجعين بقوه. So the Premier League is a very tough competition to win on a regular basis. الدوري الانجليزي صعب جدا تفضل تفوز بيه على طول وتفضل بنفس المستوى. طيب سؤالي يمكن واحنا بنتكلم على افضل لاعب في العالم، واحنا شايفين الفتره اللي فاتت كانت منحصره ما بين لعيبه كانت موجوده في الدوري الاسباني وهو ميسي وطبعا وكريستيانو رونالدو، ثم طبعا دلوقتي في الجزئيه ليفاندوفسكي وهو اللي حصل عليها اخر مره. وبالتالي الدوري الانجليزي او البريمير ليج ما بنشوفش حد هو بيبقى مرشح بقوه او بياخد هذه الجائزه. يعني ممكن علامه الاستفهام دي ممكن هو يقول لنا ليه ما بيحصلش ان يبقى في احسن لاعب من الدوري الانجليزي؟ So what's the reason? Why? I'm not sure. I know one of my ex-teammates, Michael Owen, has won this Ballon d'Or before. بيقول لك انا دلوقتي مش متاكد، بس اللي انا اعرفه ان انا كان عندي صاحبي في الملعب مايكل اوين وخد جائزه الهداف والبالون دور. My old boss, Kevin Keegan, won it on 2 occasions. وكيفن كيجن طبعا كسب الجائزة مرتين. But there is many exceptional footballers. In this last era, you have
Cristiano Ronaldo and Lionel Messi. You have other exceptional players below them, but these two guys, for the last 10, 15 years, have given us an era to remember. في العصر الجديد طبعا في لعيبه جامده جدا ولاعيبه استثنائيه، بس ليونيل ميسي وكريستيانو رونالدو لاعبين غير عاديين في اخر 10 15 سنه. The new guys on the block is Kylian Mbappe واخر حاجه كيليان امبابي and Erling Haaland. These two young boys, وهالاند بتاع دورتموند. these two young players are exceptional talents that can dominate world football just like Ronaldo and Messi. الاثنين دول تقريبا اللي هيستلموا الرايه من كريستيانو وميسي. طيب يعني بخصوص ايضا جزئيه اخرى هو دوري ابطال اوروبا، مين يتوقعه يبقى متواجد في المباراه النهائيه ومين ممكن يكسب هذه البطوله هذا العام؟ Obviously, I am hopeful that the English teams can do well. طبعا اتمنى الفرق الانجليزيه تعمل مستوى كويس. But they have difficult matches. But I am hopeful that either one of Manchester City or Liverpool can win this title. Or Chelsea. طبعا عندهم ماتشات تقيله جدا، بس اتمنى اي حد من مانشستر سيتي، تشيلسي، ليفربول، اي حد منهم يفوز بدوري ابطال اوروبا السنه دي. طيب وهكلمه برضو مين متوقع يكون بطل ابطال اوروبا افريقيا، يعني دوري ابطال افريقيا ايضا. CAF Champions League. Your expectation for the final game. Who? You cannot look beyond Al Ahly. طبعا ممكن يكون الاهلي. Because of their experience and the quality of their squad. خبراته ونوعيه اللعيبه اللي موجوده تقدر توصل للنهائي بكل سهوله. So this can happen again and they can maybe win their 10th CAF Champions League. وممكن يوصلوا للبطوله العاشره. طيب هل هو بيتابع ايضا نادي الزمالك اللي هو الطرف الثاني اللي كان موجود في النسخه الماضيه والظرف اللي متواجد فيه في البطوله والمأزق اللي هو محتاج ان هو يكسب المباراه القادمه وبالتالي منتظر مباراه الترجي والمولوديه بحيث لو الترجي كسب نادي الزمالك هو اللي ممكن يصعد في الحاله دي؟ هل هو متابع؟ So did you watch Zamalek or like follow? Yesterday? Yes. No, the Zamalek game yesterday. Yes. No, unfortunately, I could not watch the Zamalek game yesterday. بشكل عام. In general. Yes, I've watched this team. A colleague of mine, Alex McLeish, he was once the manager of Zamalek. أنا عندي صاحبي اسمه أليكس مالينيش، كان مانجر للزمالك، كان بيدير الزمالك. When I was manager of Birmingham, this was one of his previous clubs. كنت أنا ماسك برمنغهام سيتي وهو كان هنا في الزمالك. So we became friends from there, and when he took this job, I took a strong interest. ومن ساعتها كنا بنتناقش ده، كنا يعني لما بدلنا المراكز مع بعض بدأت أعرف شوية عن الكرة المصرية والزمالك. So I know of rivalry between the big clubs in Egypt. وعارف إن قطبين الكرة المصرية بينهم زي. طب هو كان رأيه إيه في الزمالك مستر ماكليش على الزمالك؟ مستر ماكليش he doesn't like he do like Zamalek. He doesn't like. What's his opinion about Zamalek? No, he said very strong passion of the supporters in Egyptian football. طبعا ان عندهم جماهير قويه وعندهم شغف الفوز على طول والبطولات. But I make my own judgments in any way, so I listen to people's advice and then I make my own judgments on what I want to do. انا بسمع من الناس، بس انا بيبقى عندي الاحكام الخاصه بيا لما بلاعب الفريق او بكون بدربه. But Zamalek, they have a fantastic result in Algeria yesterday. بس بيقول لك الزمالك عمل نتيجه ايجابيه كويسه جدا في خارج ارضه في الجزائر امبارح. طب هل هو متابع وبالتالي عارف بعض اللاعبين اللي موجودين مميزين في نادي الزمالك من خلال طبعا متابعته في الفترة اللي فاتت؟ In general? Many players across the different clubs, but I am getting used to knowing them more individually as I work in Africa and I get to see the players on a more regular basis. طبعا انا ما اعرفش اسامي لعيبه قوي علشان انا ما كنتش بشتغل في افريقيا، بس دلوقتي انا عندي الفرصه انا بشتغل في افريقيا، فهقدر ان شاء الله ان انا اعرف اللعيبه كلها في كل الدول العربيه وخصوصا مصر يعني. طيب سؤالي الاخير لمستر كلارك هو عن المنتخب السوداني، وبعد فتره طويله يتاهل لكاس الامم الافريقيه وهو الان طبعا متواجد، وحتى يعني كان بيتكلم على التطور بالنسبه للكره السودانيه. هل متوقع المنتخب السوداني في كاس الامم
يوصل لأني مرحلة في كأس الأمم الأفريقية من خلال المستوى الفني الحالي؟ To go for the final, to go to quarter final, or to go so far. For the national team? Yes. The success of the national team in qualification for African nations النجاح والتأهل بتاع المنتخب السوداني للأمم الأفريقية. and our performance yesterday في علي. واحنا العرض اللي قدمناه قدام الأهلي امبارح has given Sudanese football a huge lift. خلى يعني ادى دفعة كبيرة جدا للمنتخب السوداني أو الكرة السودانية عموما. And I knew when I had these players available who had represented Sudan yesterday. ولما كان عندي اللعيبة اللي بتمثل المنتخب السوداني امبارح معايا في المباراة. That my team could play well. الفريق بتاعي طبعا كان مقدم كويس قوي، وكان في كمان عندي لاعب ناقص من المنتخب وكان هيقدم اكتر من كده. This was why in the previous game in Simba. ده اللي حصل في ماتش سيمبا التنزاني، ان انا ما كانش عندي اللعيبه دي. The controversy with the COVID results. عشان عملوا الموضوع بتاع كورونا ان هم اللعيبه ما قدرتش تلعب الماتش. Did not allow me to pick 8 of these big players. ما قدرتش اختار من 8 من اللعيبه الكبار اللي عندي اللي هم كانوا هيبداوا اصلا من ال11. عامة يعني أنا بشكره، يعني انترفيو كان شوية طويل لكن كنا حابين إن احنا نتكلم مع مستر كلارك في جزئية مباراة الأمس والأداء الجيد طبعا والتأثير الإيجابي اللي عمله مع فريق المريخ، ونتمنى طبعا التوفيق ليكم في المباراة القادمة أمام فيتا كلوب، ونشوف طبعا الكرة السودانية ونادي المريخ والهلال من الأندية العريقة في الكرة الأفريقية. بشكره شكرا جزيلا يعني مستر كلارك. بشكرك يا إسلام طبعا على تواجدك معنا، يعني نتمناك نشوفك في مصر. أنا يعني ما اعرفش هو هيجي مصر قريب ولا لا كمان قبل ما اقفل، بس احنا جايين قريب ان شاء الله، جايين على يوم 11 يعني نتمنى ان يبقى موجود هنا معانا في الاستوديو برضو، نقدر نعمل انترفيو اكتر من رائع ان شاء الله معاه تاني بعد الانترفيو اللي احنا شفناه ده ان شاء الله. ان شاء الله. اشكرك يا اسلام. ثانك يو مستر كلارك. ثانك يو فيري ماتش. يعني بشكر طبعا مستر كلارك المدير الفني لفريق المريخ السوداني، وزي ما شفتوا امبارح كان في الصراحه فريق المريخ السوداني مختلف تماما عن الشكل اللي قدمه في مباراه هنا امام النادي الاهلي، وحتى يعني كان خصم مختلف صراحه.